عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ فيديو جديد و vlog جديد. اليوم اختي هذا الفيديو هذا عملناه خارجين الدار، جيت واحد الدويره ليدل. كيف ما عارفين الناس اللي هنايا الاثنين والخميس ليدل كينزل الجديد. اليوم بنات قلت نعمل معكم هذا الفيديو هذا خفيف وظريف وهكذا. الناس اللي هنايا اللي بغات تمشي اختي ليدل كنقول لك مشي، ولكن خاصك 9 الصباح تكون تما. الاثنين والخميس 9 الصباح كما كيفتح الليدل خاصك على الاقل 9:30 تكون تما، باش هكذا كتوز داكشي اللي بغيتي. لان انا مشيت مع ديك 10:30 جبرت تبارك الله الناس تاخرت ومشات بحالها. هنا بنات اليوم عملوا promotion، وهي ماشي غير اليوم، تقريبا دائما كيكون promotion في جميع الحاجات، سواء المواد الغذائية او في مواد التنظيف، في اي حاجة. الصراحة للاثمنه جد جد مناسبة، ماشي في كل شيء، في بعض الحاجات. حاولت نشارك معكم شوية شوية من حاجة. هنايا بنات بالنسبة للخضره، الدبنجله بنات 49 €، الصراحة الثمن ديالو وهذاك زعما الثمن ديالو لا غلا على مسكين. طوماطيشه بنات اللي هي مزيانه 99 € الكيلو. كيف ما عارفين بنات، سواء كنظن هنايا ولا في اي مطاع، الاثمنه بالنسبة للخضر طلعت بواحد السرعة ما شاء الله. ولكن دابا الليدل مرة كيعمل ديك promotion هكذا يعني شوية. المهم بنات هنايا جابوا barbacoa طاروا بهم البنات، بقات وحده هي اللي بقات تما، كان الثمن ديالها 50 €. وهاد الغلاقات ديال السيليكون صراحة اللي كينفعوا، اللي كانوا بنات، هادوك صراحة كبقاو موجودين تما، لان كان باقي بكري الناس كانت باقا عاد كتجي. كانوا كيعملوا 8 €، 8 € بنات، وما عرفتش شحال كيجي فيهم هاد الكاخه، ولكن تبارك الله الكاخه راه فيها. المهم جابوا شي حاجات الصراحة اللي هما مزيونين. هاد الكاسرونات هادو عجبوني بنات، طاروا بهم بنات. هادو اللي بقاو واقيلا شي جوج هما اللي بقاو. واخا زعما كان باقي شوية الوقت بكري، ولكن الناس ما شاء الله الناس كتخرج بكري. حسب بنات احسن حاجة الوحيد ينوض بكري الا بغى يتسخر، يبغى يمشي شي موطع، خصوصا مع هاد الحرارة اللي كاينه. 9 الصباح اختي خروج من الدار ديالك، لان 9 الصباح هنايا كلشي كيفتح. تسخر ورجع في حالك بكري، لان فعلا كاينه الحرارة. المهم جيت انا عملت هكذا واحد الجولة. المهم 11 بنات، 11:30 كنت في الدار. الصراحة ما كاينش بحال بكري الحرارة ما شاء الله وكتغلبنا. المهم بنات كنتمنى منكم نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ما تبخلوش على اختكم بواحد البصيمه، واللي كتشوف القناة ديالي لاول مرة كنتمنى تشترك وتفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد. وخليكم مع الفيديو حتى النهاية ان شاء الله. هذا الفيديو هذا ماشي طويل بنات، فيه غير 14 دقيقة. خليكم مع شوية د الموسيقى، انا كنحاول نصور لكم كل حاجة بالثمن ديالها باش هكذا تستافدوا. ومرة اخرى ان شاء الله نهار الخميس عاود غادي يحطوا حاجات اخرين، لان هاد plancha ديال الشعر، هي مشطه وهي شيشوار ديال الضوء. الصراحة كيعاودوا عليها مزيانه، انا عمري ما جربتها وصراحة باغية شي وحده، ولكن ما زعمتش عليها لان ما عرفاش كيفاش تقدر تصدق. كتعمل 50 اورو تقريبا. وبالنسبة اللي بغات اختي ثمن المساخيط تهلا في راسها راه كاين هكذا بحال اللي كتشوفوا في الصورة، كتعمل 15 اورو ولا 16 اورو هكذاك. وكاين هاد الشيشوارات هادو اللي كينشفوا الشعر، الصراحة كيكونوا مزيونين البنات. سبق لي شريت واحد انا من تما كنخرج لي مزيون، جا مده هو عندي. المهم البنات، وبالنسبة اختي اللي عندها اتساع وبغات تبرع لي راسها وتبرع وليداتها، تشري la piscine تعمرها بالماء وتدخل اختي تبرد مع راسها، كتعمل غير 55 اورو. المهم البنات، حاولت نشارك معكم شوية شوية. انا عجبوني هاد الوريدات الصراحة، هزيت واحد الورد قلت نغرسو، لان في الباركو ديالي باغية هكذا شي حاجة ديال الورد. والصراحة كانوا الاثمنه تما تا هما عاملين فيهم promotion بنات، هذوك اللي بالحمر كاملين كيكونوا التخفيضات، كيكون التخفيضات فيهم. هذا بنات كامل 2 اورو اللي هزيت انا، اورو 99. مزيون ديك الحمر، كانوا باقيين واقيلا شي جوج ولا ثلاثة، هزيت واحد كانوا باقيين غير شي جوج، هزيت واحد المرة وهزيت انا واحد، وكانوا اخرين لوينات اخرين. صافي بنات. وبالنسبة للتون حتى هي عاملين فيها بنات، نتون حتى هي عاملين فيها promotion اللي ثلاثة كيجيو باورو و59 بنات، واللي كيجيو فيها 6 ب3 اورو و 3 اورو 59. صراحة الثمن ديالهم مناسب. وهذه بنات نشارك معكم فيتامين D، كنت كنشريها دائما من ليدل. الصراحة اللي كنت كنجبر عليها، غير انا ما بقيتش دابا كنشربها لان متبعة مع الطبيب. كنشرب انا كبسولات، صيفطاتهم لي، كنشربهم مرة في الشهر. الصراحة اللي ننصحكم بهاد فيتامين D مزيانه بزاف. بالنسبة بنات الناطه ديال الطرطات ولا التحليات، هذه احسن الناطه الصراحة اللي كتعجبني، ودائما كنقول لكم ديال ليدل احسن ديال ميركادونا. غير انا ملي كنمشي نتسخر ميركادونا كنكون كنتسخر كنهزها. الصراحة اللي مزيونه بزاف، الا بغيتي تعدل بها اختي الطرطات، تعدل بها اي حاجة. وبالنسبة للكريمه ديال الطيابه بنات، هي هذه بنات، هاد الحمراء فنه ولذيذه لذيذة بزاف بنات، غزاله هذه غير هزوها، شي حاجة اللي مزيونه بزاف.